بالنسبة نواصل في العمليات. ذكرنا عمليتين اللي هما الستريت تيرنينج واللي هو الفيس تيرنينج. اليوم لو انا بدي اعمل اللي هو تيبر تيرنينج، يعني بدي اعمل الشكل المخروطي. الشكل المخروطي اللي هو لو احنا بنلاحظ القطعة هذه تماما، الاسطح المتدرجة هذه، الاسطح المتدرجة هذه اللي هي عبارة جاية بميل. كيف انا بدي اعمل هذه الاشياء؟ انا بعمل الاشياء هذه من اللي هو خلال الحركة اللي موجودة على المخرطة، انه انا بحول الشفرة بهذا الاتجاه، بحول الشفرة بهذا اللي هو الاتجاه، وانا ممكن اللي هو اعمل اللي هو الحركة هذه. ونلاحظ فقط للتوضيح انه الحركة الان اللي بتمشي فيها اللي هو الشفرة هتمشي اللي هي بشكل مائل، وانا هيك ممكن انه اخذ اللي هو الشكل المخروطي. هاجي انا هنا فقط للتوضيح على النقطة الحافة حاجة هنا. والآن لما نتحرك بالشفرة هنلاقي الشفرة انه بتروح اللي هي بشكل مخروطي وبزاوية من اللي هو بهذا الشكل، وتتحرك بزاوية مائلة، وهيك بنبقى احنا حصلنا على اللي هو الشكل المخروطي اللي انا بدي اياه. اذا هذه هي العملية الثالثة اللي هي عملية التيبر تيرنينج كما هو موضح عندكم اللي هو في السلايدات. ناخذ الآن اللي هي العملية الرابعة. العملية الرابعة اللي هي عملية البورينج، عملية الدريلينج. العملية اللي هي الرابعة العملية الدريلينج. وعملية الدريلينج طبعا اللي هو اللي موجودة أمامنا هذه اللي هي الريشة، اللي هي كما موجودة أيضا في المقدح، ولكن هنا طبعا لا دياميتر عالية، وهي موجودة أيضا هنا في اللي هو هنا. من خلال نركز دائما على أصل أو تعريف عملية التيرنينج، هي تحويل الأشكال الاسطوانية أو المربعة أو الأشكال المثلثة أو أي شكل إلى شكل اسطواني من خلال دوران القطعة وثبوت الشفرة. يعني القطعة بتدور حول نفسها والشفرة ما بتدور، لأنه تختلف هذه مع عملية الميلينج، لأنه تكون عملية الميلينج إذن الشفرة اللي أمامنا عندنا هنا ما بصير فيها عملية دوران، القطعة اللي بتدور فقط، القطعة هي اللي بتدور، والشفرة تتحرك حركة في الإكس والواي ولكن غير دورانية. وعملية البورينج اللي موجودة عندنا، عملية الدريلينج اللي موجودة اللي هي عملية المقدح، عكس عملية المقدح. في المقدح الريشة هي اللي بتدور، والريشة بتدور والقطعة الورك بيس اللي هي ثابتة. لا، هنا عندنا القطعة هي اللي بتدور. الآن بدي أنا أحرك التول بوست، أبعده من اللي هو من طريق اللي هو الريشة تاعت الدريلينج، على أساس إنه أنا أجي بعملية اللي هو الدريلينج. أفسح المجال أمام اللي هو القطعة هذه اللي هي الشفرة هذه، اللي هو إيش؟ إنه تقرب. طبعا هذا القطعة اللي أمامنا هذه اللي هو بسموها التايد ستوك. هذه كل القطعة هذه اللي هي التايد ستوك. إيش مهمة هذه القطعة اللي موجودة أمامنا؟ مهمتها تثبيت شفرة اللي هو الدريلينج، لعملية الدريلينج عليها زي ما أنتم شايفين أمامكم اللي هي عملية الدريلينج. أو في عنا عمليتين
اخر اللي هو عملية التابنج، وهي التسنين الداخلي، اللي هو تسنين الداخلي للقطعة. وفي عندنا عملية اخرى اللي هي عملية الريمينج، اللي هو التنعيم الداخلي. وطبعا في عملية بورينج ايضا تأتي في عملية اخرى اللي هي عملية اللي هو عملية اللي هي توسيع بدرجات معينة الهول من الداخل. في عندنا يعني شيء آخر حناخده فيما بعد، اللي هو إذا كانت عندي القطعة طويلة، يعني أنا عندي قطعة طويلة بهذه المساحة، يعني طويلة، وأنا محتاج إنه أخرطها، فبالتالي بثبتها هنا في الشوك، وفي عندي هنا بقيم الريشة هذه وبحط هنا حاجة اسمها سنترينج أو السنتر بانش، وبتصير القطعة هذه ممسوكة من هان ومن الجهة الأخرى. وبالتالي أنا في هذه الحالة يعني بشتغل على طول القطعة بدون التثبيت من هنا، بدون ما تؤدي خلال الشغل الى انحناء القطعه، لانه مع ارتفاع درجه الحراره اذا ما كانتش مثبته من هنا فايش بصير لانحناء القطعه وبصير الى خراب القطعه. احنا طبعا نشتغل شوي شويه. عندنا اذا كانت القطعه هذه زي ما احنا شايفين عندنا هنا، لا عندنا هنا، وبالتالي التايد ستوك هذا في عندنا امكانيه انه انا ازيحه كما هو موضح الان. انا بزيحه هذا هيك ماشي، وبعد كده بتصير عملية الدوران اللي امامنا هنا. اوكي، بس بزيح مسافة اللي انا بحاول اقرب على القطعة، يعني اطلع هيك يعني تلامس القطعة. وبعد كده من خلال هذا اللي هو العجل نلاحظ هنا انا قربت اللي هو القطعة على الشفرة، وبعد كده انا بحاول اقرب بمليات بسيطة جدا، لانه مش ممكن انا أكسر، لانه انا بتعامل مع مواد اللي هو صلبة. ومن هذا العجل انا بحاول اللي هو اقرب شوية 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 على حسب السرعة هذه، الحركة هذه اللي انا بعملها على حسب نوع الماتيريال. اذا كان ماتيريال لين زي ما قلنا الاكلون، بلاستيك، خشب الى اخره، ممكن اسرع شوية. اذا كان اللي هو زي ما احنا بنسميه في البلد عندنا اللي هو صب او سكب، او بسموه باللغة تاعتنا العلمية الكاست ايرون، فانا بتحرك مليات بسيطة جدا. المليات بسيطة جدا هذه موجودة طبعا، كل حركة كل دوران من هذه اللي هو عجلات التحكم يعني له علامات معينة مسجلة، وبالميكرومتر يعني اقل من مليمتر انا ممكن اتحرك. على كل انا بتحرك بهذا الاتجاه، واحنا بنلاحظ انه طبعا اللي هو بنلاحظ امامنا اللي هو كيف هذه الحركة بتتم. ويفضل في عملية اللي هو الدريلينج مش استعمال اللي هو ريشة سميكة. يعني انا لو بدي اعمل اللي هو هول معين 20 ملي، مش ممكن استعمل ريشة مباشرة 20 ملي، لا انا بستعمل اللي هو 10 ملي 15 ملي، ومن ثم اللي هو 20 ملي اللي هو بوصل إلها يعني تدريجيا. بعد ما انتهي من اللي هو القطعة هذه، عملت الآن الهول اللي موجود أمامنا، عملت أنا الآن الهول اللي موجود معانا أمامنا. إذا كنت أنا محتاج أعمل له عملية تسنين داخلي، إذا كنت أنا محتاج أعمل عملية تسنين داخلي، فأنا بروح بغير الشفرة هذه وبحط الشفرة. والعملية اللي بعديها اللي هي الرابعة بتكون اللي هي عملية التابنج اللي هو التسنين الداخلي. بغير الريشة تاعت اللي هو المقدح هذا أو اللي هو المثقاب أو النقاب أو إلى آخره، وبحط اللي هو ريشة تبعت التسنين داخلي أيضا على نفس اللي هو النظام هذا في حالة أنا محتاج إلى تسنين. في حالة إنه أنا محتاج إلى مش محتاج تسنين داخلي، ولكن محتاج تنعيم، لأنه في عندي مثلا هتكون ربما قطعة أخرى، هتكون عندي قطعة أخرى
هتدخل داخلها وهتتحرك، ويكون هذا عباره عن بيرنج، عباره عن اللي هو بيلا او بوكس بسموه او سليف رينج الى اخره. فانا محتاج انعم السطح هذا حتى يبقى يعني اللي هو الحركه سهله ومستقيمه، ما فيش فيها عمليه تلويح. وهذا اللي هو بسموه اللي هو ريمينج. اذا احد العمليات ريمينج موضح عندكم في السلايدات ايضا. بغيره وبحط اللي هو بدل الريشه هذه عمليه بسموها الريمر، ماشي، وبتم عمليه اللي هو التنعيم داخلي. طبعا تستعمل اعلى درجات التنعيم هنا في اللي هو الانجن بلوك، اللي هو البلوك تبع السلندر اللي هو الموجود في محرك السياره. السلندر البلوك الموجود في السلندر موجود داخل البلوك في محرك السياره، اللي هو غرفه الاحتراق اللي يتحركوا فيها بساتين اللي هو السياره طالعين نازلين. لازم تبقى نعومه عاليه جدا حتى تضبط اللي هو الضغط اللي بتم من عمليه الاحتراق في محركات البنزين او اللي هو الانفجار في محركات الديزل. ومن ثم يعني يتم استغلال الضغط اللي بصير كله وما تمش عمليه تسريب. اذا لازم تكون الاسطح ملساء ومنضبطه على بعض حتى ما يصير عمليه تسريب لعمليه اللي هو الضغط او الدخان المنعدم اللي طالع ويدخل على اللي هو على الكارتير محرك على حوض الزيت وينحرق الزيت ويؤدي الى تلف اللي هو المحرك. اذا اخذنا الدريلينج واخذنا اللي هو التابنج واخذنا اللي هو عمليه اللي هو الريمينج. ممكن اعمل ايضا عمليه اللي هو بورينج، وعمليه البورينج ايضا موجوده معاكم في السلايدات، وهي عمليه التوسيع. الريش اللي موجوده امامنا هذه الريش اللي موجوده امامنا كما هي في ريش المقدح كلها، ممكن بتكون عندنا الدياميتر محدد. يعني انا مش ممكن بكون 10 ملي 5 ملي 6 ملي 12 20 ملي الى اخره. لو انا احتاجت بين اللي هو ال 18 ملي والفاي 18 واللي هو الفاي 20 بدي 19، كيف بدي اوصل لهذا؟ هذا بصير بعمليه اللي هو عمليه البورينج، وعمليه البورينج اللي هي عمليه enlarging in the hole او اللي هو توسيع في القطر الداخلي للقطعه، وهذا بصير بعمليه اللي هي عمليه البورينج. اذا هذه العمليات اللي انا ممكن استعمل فيها اللي هو حاجه اللي بسموها عندنا التايد ستوك. عندنا اللي هو التايد ستوك. طبعا التايد ستوك يتحرك عبر اللي هو الريل هذه، عبر اللي هو السكك اللي موجوده امامنا. في عندنا هنا اللي هي السكه على اليمين والسكه على اليسار، طبعا اللي هو يتم فيها التثبيت فيها، ومن خلال هذه اللي هو القطع او السكك هذه يعني بتحرك حركه واحده فقط في اتجاه اللي هو الافقي وبدقه عاليه جدا، لانه لو كان دقه قليله حيتم عمليه اللي هو تلويح، وبالتالي حيؤدي الى خراب اللي هو القطعه. وين احتاج انا اثبت هذه؟ في عندي البراغي اللي موجوده على الجهتين، موجوده هنا وموجوده على الجهه الاخرى. انا بحتاج انه احرك هذه القطعه حتى ايضا ما تتحرك في هذا الاتجاه، وابدا اشتغل فقط في هذه العجله. هيك يعني بنكون احنا يعني انهينا مهمه التايد ستوك. مهمه التايد ستوك بيكون عندنا اللي هو تثبيت عليه، عندنا اللي هو خمس اللي هو شفر الدريلينج والبورينج والريمينج والتابينج، واللي هو سنتر بانش اللي هو يثبت القطعه من اللي هو من الجهتين. طبعا حنواصل معاكم يعني في عمليات بعد كده يعني في المستقبل. يعطيكم العافيه. طبعا هنا اللي هو زي ما انتم شايفين الان اللي هي المكنه تشتغل وبتتم عمليه اللي هو المحرك والجير والى اخره، الكلام اللي حكينا عنه.
زي ما لاحظتوا في الفيديو انه لما احتاجنا انه ندور الماكينه لازم يجي اللي هو الراجل صاحب المصنع هو نفسه يشتغل فيها، لانه هذا ما يخلي حدا يشتغل عليها اللي هو شخصيا. طبعا نذكر ايضا انه الشوك هذه او الماكينه بتدور ايضا اللي هو في الاتجاهين، يعني ممكن تدور في هذا الاتجاه او في اللي هو العكس، لانه احنا بعض القطع بنسمع عنها ربما سن شمال وسن يمين، في سن شمال وسن يمين، يعني محتاج يلف مره باليمين ومره بالشمال. زائد بنسمع في التسنين انه في سن ناعم وسن خشن، ايضا كل هذا علاقه شفرات مختلفه وسرعات اللي هو مختلفه. زائد ايضا اللي هو موضوع الفيد والدبس هذا واللي يتحكم فيه عبر العجلات هذه. الان حنوضح امامكم اللي هو كيف يتم اللي هو معايرة اللي هو العجلات. بنلاحظ انه في امامنا ارقام على العجلات اللي امامنا 1 2 اللي هم يعني بالمليمتر يتم معايرتهم، وفي عندنا اللي هو عجلات اخرى اللي هو بالمايكرو يعني اقل من مليمتر زي العجله هذه اللي هو موجوده امامنا. طبعا في ارقام اخرى غير واضحه اللي هو عمليه اللي هو دوران بتكون موجوده على هذا العجل، وعمليه الدوران بهذا اللي هو الشكل. اذا الحركات اللي هنا بتصير اللي هي حركات هي يعني محسوبه وحركات دقيقه جدا. في عندنا ايضا شيء اخر اللي هو الحركه هذه او حركه اللي هو الكارج هذه اللي موجوده عنده اللي ما يسمى عندنا اللي هو الكارج، بتتحرك عبر ويز معينه اللي هم الخطين هذولا السكك اللي موجوده امامنا هذه طبعا، وعبر ايضا اللي هو حاجه بسموها الريك اون بينيون. الريك والبينيون اللي هو سكه معينه موجوده، هي السكه هذه امامنا، السكه هذه اللي هو بسموها هذه الريك، والبينيون اللي هو ترس راكب بهذا الشكل على اللي هو هذه السكه، وانا لما ادور هذه بهو والريك والبينيون مهمته تحويل الحركه الدائريه اللي انا بعملها الان بالايد هذه الى حركه خطيه اللي هي تحريك العجله هذه، كما هو تماما في اللي هو ابواب الكراجات الكبيره او في ستيرن السياره القديم، انه تحويل الحركه الدائريه الى خطيه او الخطيه الى دائريه. اذا موجود عندنا اللي هو هنا اللي هو الريك والبينيون هذه، زائد موجود عندنا هنا اللي هو القطعه هذه اللي هو بسموها ليد سكرو. الليد سكرو ايضا اللي موجوده عندنا هنا، لما انا اشغل المكنه فبتتحرك اللي هو الكارج هذه مش عبر اللي هو البكرات، وانما عبر الليد سكرو بتتم عمليه ايضا اللي هو الحركه رايحه جايه يعني في هذا اللي هو الاتجاه. يعني موجود بصراحه علم كثير في هذا المجال، وايضا مطلوب من كل طالب يجتهد ويحاول يحصل قد ما يقدر من اللي هو من هذا العلم. ايضا موجود عندنا اللي هو في السلايدات
انواع اللي هو البرادة هذه اللي بتطلع، اللي هو البقايا من عملية القاص. بنلاحظ انه اللي هو القطع اللي عملنا لها ازالة او الماتيريال اللي عملنا لها ازالة اصبحت، لانه احنا بنخرط او بنقص مليات بسيطة جدا او اقل من ملي، فبتصبح اذا كانت المادة لينة اللي انا بقص فيها فبيطلع عندنا اللي هو سلك متكامل زي هذا ماشي متواصل. واذا كانت المادة اقل اللي هو او اكثر يعني قساوة بيطلع عندنا الشكال زي هذه. واذا كان مادة اللي هو كاست ايرون يعني او مثلا نحاس فبتطلع مقسمة او قطع صغيرة جدا. في عندنا اربع انواع من انواع اللي هو السبينز هذه اللي هي الموجودة، الشوائب او البرادة تبعت اللي هو المعادن اللي بتطلع من عملية اللي هو عملية الخراطة. طبعا يعني بتنزل في النهاية تحت في الحاوية اللي موجودة هنا. في عندنا هنا حاوية بتجمع اللي هو الانواع هذه اللي هي من البرادة. وبعد كده يعني هذا اللي هو عندنا اللي هو النحاس، هذه عندنا اللي هي البرادة اللي موجودة من النحاس، وهذا اللي هو من اللي هو ميد ستيل اللي هو نسبة الكربون في اللي هي في طبعا اللي هو الاكلون البلاستيك المقوى اللي هو طبعا بتطلع ايضا اللي هي خيط او سلك طويل اللي هو جدا. مع عملية اللي هو الخراطة بتم عملية اللي هو ملامسة الشفرة للقطعة الطول للورك بيس اللي بتصير، وبالتالي مع هذا الاحتكاك بتولد عندنا حرارة عالية. الحرارة العالية كما موجود ايضا في السلايدات اللي هو بتعمل ريديوس لللايف للطول، يعني بتقلل الحياة الافتراضية للشفرة، لأنه بارتفاع درجة الحرارة كما احنا بنسميها عندنا بالبلدي بتنهري أو بتتلم، وبالتالي لازم أحتاج إلى مادة تبريد. مادة التبريد هذه بتكون دائما اللي هو عبارة عن زيوت معينة اللي هو أو بتكون يعني في العادة البسيطة بالمية، ولكن المية غير محبذة لأنه المية بتؤدي لعملية إيش؟ لعملية الهريان، لعملية الهريان مع ارتفاع درجة الحرارة وعملية الصدى، فبيحتاجوا اللي هو مادة معينة اللي هو لعملية التبريد حتى تقلل اللي هو درجة الحرارة. في عندنا اللي هو عمليات أخرى، يعني احنا العمليات الأخرى هذه هنضطر انه نعالجها في اللي هو أوقات يعني جاية وفي محاضرات اللي هو يعني مستقبلية. هناخد يعني اللي هو الآن يعني بريك، وبعد كده نلتقي معاكم إن شاء الله في المحاضرات الجاية. يعطيكم العافية.